بص يا باشا، هنعمل القهوه ليه لتامر. هو تامر بيحب القهوه في كوبايه صغيره وبيحط عليها قرنفل. هو مش محاول، بس هو بيحب عود القرنفل كده. هنحط العود القرنفل كده مثلا اهو في قلب الايه القهوه واحنا بنغليها بس. الله عليك يا ابو. ماشي، عشان هو بيحب ريحه القرنفل. فدي حاجه برضو ممكن حد يجربها تعجبه. ماشي يا باشا. ماشي يا باشا. يبقى كده القهوه بتاعتنا ايه خلصت كده. في ناس بتقول لي انت بتخبط كده ليه؟ بتخبط كده عشان البابلز اللي بتبقى هنا، الفقاعات اللي بتبقى طالعه دي تروح. تمام، اللي هو كده. واخد بالك انت؟ الله ينور عليك يا ابو عمر. ابو مروان يا عسل. تسلم الايه. دي كوبايه قهوه تركي ستاندرد. ستاندرد يعني الاصليه. يعني مثلا نعمل كده. تسلم فاهم؟ ايدك يا حبيبي اخوك. صباح الخير على الناس. انا هعمل لك شويه قهوه بقى يا عم مقه ولا ايه؟ الله ينور عليك يا باشا. شايف القهوه التركي يا باشا بنطلعها في 3 ثواني بالظبط. تشرب قهوه تركي ولا اسبريسو؟ قهوه تركي بقى يا ابو عمر، تسلم ايدك يا حبيبي اخوك. هو يعني ايه قهوه تركي اساسا؟ يعني تبع الاتراك بقى وبتاع شغل عالي كده، حاجه جميله يعني. بص يا بسم باشا، الله شوية بسم الله قهوة. ما شاء الله. تبع الاتراك. يا عم دي قهوه مصري يا عم، اتراك ايه بقى وبتاع ايه؟ دي قهوه مصري 100%. 100% مصري. ما شاء الله عليك يا ابو عايزين عمر. الناس تشجع بس الصناعه المصريه بس. ضحكه حلوه يا ابن ابو عمر اللذيذ. الله ينور يا ابو عمر. ما تعمل قهوه شريف بقى يا عم. هو بيحبها زياده صح؟ اه. بص الولد بيشرب القهوه زياده بطريقه غريبه بصراحه. بيشربها زياده قوي، مكرمله قوي. واحنا طبعا لازم نظبطه. شريف برضه مننا وعلينا. نعمل له قهوه ايه فرنساوي. اللي هم سموها فرنساوي يا ابو عمر. فرنساوي ليه؟ اه. هو الفرنساوي اللي بيبقى عليها لبن. فرنساوي علشان يا سيدي قصه كده اسطوريه، مش عارف بقى حقيقه ولا لا. كان في ملكه في فرنسا بتحب تشرب القهوه وكانت بتبقى مر عليها، فكانت بتحط عليها لبن علشان تبقى طعمها حلو. اللبن بيكسر المراره بتاعتها شويه، واخد بالك؟ عشان كده ايه، واتسمت على هذا الاسم بقى. مش عارف بقى القصه دي حقيقيه ولا لا. فعشان كده اسمها فرنساوي. طبعا اي مشروب ليه اسم وليه قصه. اي مشروب ممكن تشربه بيبقى ليه قصه كده وبيطلع عليه الاسم. وفي قصص للمشروبات، ممكن نبقى نتكلم على قصص المشروبات دي بعدين. بس هي امزجه برضه يا ابو عمر. طبعا في ناس ما بتحبش المراره في القهوه فبيشربها فرنساوي. زي ما احنا عملنا كده، ما انت شفت الفيديو احنا بنعمله اهو. انت بتقعد تخبط ياما فيها يا ابو عمر، ليه كده بتخبط اهو ياما ليه البابلز كده؟ ده يا باشا، البابلز ده اهو. ما لما شاء الله. بتخبطه استنى كده كده استنى كده ما بيروح. الحتة دي. بص بص ما بص شاء الله. لا لا لا. بص يا باشا. حاجه جميله. بص يا باشا البابلز كده ايه. تسلم ايدك يا ابو عمر، تسلم ايدك. معلش بقى دوشناك الشويه دول. لا جميل جميل والله ما شاء الله. استنى نشوف بص احنا كده. ممكن نغليها تاني كده اه. علشان الطعم يبان اكتر. بس هو الشكل حلو برضه جميل. هو حلو. بص يا باشا، ايه الحلاوه. احنا لسه هنكملها. ما شاء الله. بنغليها على، ممكن اغليها على مرتين كده حتى لو على النار. لو غليتها مرتين كده الطعم بيبان اكتر علشان او تستوي اكتر يعني. بص يا باشا، برضه ناخد البابل. تعال نبص كده وانت بتصب كده يا ابو عمر، ورينا كده. اتفضل يا باشا. خش كده على الحلويات دي. ما شاء الله ما شاء الله. عسل. هو شريف بيحبها كده. دي قهوه فرنساوي يا عم، ما شاء الله جميل. عشان الماركه بتاعت فرنسا ترضى عننا. لا انت حلو بقى يا ابن ابو عمر الجميل.